الشوق عنوانه، يا هلا يا هلا شعبان بثواب الفرح جانا، يا هلا يا هلا يعزف بريد الشوق عنوانه، يا هلا يا هلا كل جعفري يتناسى احزانه، ليش نفرح لان الزهره فرحانه. الآن مع كلمة مدير مركز رشيد الهجري للخطابة والتبليغ الإسلامي الشيخ رعد المياحي، فاستقبلوه بذكر محمد وآل محمد. أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الخلق محمد وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد. نهنئ العالم الإسلامي والمراجع العظام بذكرى ولادة الإمام الحجة عجل الله فرجه الشريف، وجميع شيعة أمير المؤمنين بهذه المناسبة العطرة. وسوف أنطلق من قول النبي صلى الله عليه وآله، قال: إني تارك فيكم الثقلين ما إن تمسكتم بهما لن تضلوا بعدي أبدا، كتاب الله وعترة أهل بيتي. وهذا الحديث القدسي الشريف الذي اتفق علماء السنة والشيعة على صحته وتواترت الأخبار فيه، يؤيد ويؤكد لنا بوجود الإمام صاحب العصر والزمان أرواحنا له الفداء، وهو منتظر وليس منتظر، فهو ينتظر الإصلاح حتى يظهر لتلك القاعدة التي تكون مؤيدة له ومدافعة عن الدين الحنيف وعن مبادئ أهل البيت وعن الشرع الذي جاء به النبي المصطفى محمد صلى الله عليه وآله وسلم. اللهم صل على محمد وآل محمد. وهذا الأمر حتمي لا محال، فإن شاء الله تعالى سيأتي يوم يظهر الغائب المنتظر ويغر ويكحل أعيننا بذكراه ورؤيته. وفي هذه المناسبة العطرة يطلق مركز رشيد الهجري للتبليغ الإسلامي بشارتين. الأولى هي تمديد وقت ناعي العترة، هذه المسابقة التي اشترك فيها جمع من المؤمنين، والأخرى هو المؤتمر العالمي للخطابة والتبليغ الإسلامي الذي بدأ إن شاء الله تعالى المركز في هذه التحضيرات، والذي يهم شؤون الخطباء والمبلغين. وهذا هو المؤتمر السابع إن شاء الله تعالى، فنسترعي انتباه الأخوة للمشاركة في هذا المؤتمر العالمي في ذي الحجة إن شاء الله تعالى لعام 1444. بعد ذلك تكلم الأخوة وأحاطوا بذكرى صاحب الذكرى الإمام الحجة، فأكتفي بهذا القدر، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وافر شكري وجميل امتناني وكثير تقديري إلى سماحة الشيخ رعد المياحي. شكرا لله تعالى على جميع نعمه وأفضاله وألطافه. شكرا لكل من شارك، شكرا لكل من ساهم وبذل، شكرا للذين وقفوا خلف الكواليس. أسأل الله لي ولكم التوفيق والسداد، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
شعبان بثواب الفرح جانا يا هلا يا هلا يعزف بريد الشوق عنوانا يا هلا يا هلا شعبان بثواب الفرح جانا يا هلا يا هلا يعزف بريد الشوق عنوانا يا هلا يا هلا كل جعفري يتناسى احزان